إنني أعرف تعريفا وجيزا بمدرسة دينية علمية مسماة بدار العلوم فيض محمدي هتي جرى، إحدى فروع دار العلوم ندوة العلماء. فإليكم أيها المستمعون وأيها الناظرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. إخوتي وأحبائي البررة وزملائي الأعزة والمستمعون الكرام، اليوم بمناسبة يوم الخميس يتحدث معكم ولا سيما طلاب المدارس الإسلامية والعلماء الناطقين باللغة العربية بلغة القرآن وبلغة النبي صلى الله عليه وسلم، امتثالا لبعض الأحباء والأصدقاء. إنني اليوم أقدم تعريفا وجيزا بالمدرسة التي الآن أقوم فيها بالتدريس والتعليم والتربية والدعوة. إخوتي، حينما تخرجت في دار العلوم ندوة العلماء، فأشار علي أستاذي المكرم المبجل فضيلة الشيخ حفظ الرحمن الندوي رحمة الله عليه رحمة واسعة أن ألتحق بهذه الدار المسماة دار العلوم فيض محمدي، التي هي واقعة بمديرية مهراج غنج بولاية أوتر براديش، المتصلة بأرض نيبال. إخوتي، أرى من المناسب أن أقدم نبذة عن الأحوال التي كانت موجودة قبل تأسيس هذه الدار، دار العلوم فيض محمدي، وفي أي جو أسست هذه الدار، وفي أي البيئة التي كانت توجد آنذاك. لماذا أسست هذه الدار رغم المدارس الإسلامية المنتشرة في هذه المديرية؟ أحبائي، فضيلة الأستاذ ومؤسس هذه الدار إنه كان يقوم بدراسة وتعليم وتدريس بأرض غجرات، وإنه كان متمتعا بمنصب الحديث، وكان شيخ الحديث في تلك المدرسة، ولكنه حفى قلبه إلى أن يغادر المدرسة ويهاجر إلى الوطن وإلى قريته التي
تئن في ظلمة جهلاء، التي كانت تعيش في جهالة. وكانت القرية التي تتعلق بمؤسس هذه الدار يعني الأستاذ طيب القاسمي حفظه الله ورعاه مملوءة بالظلم والظلام والسفاهة والبدعة والعصيان والطغيان. فإن الأستاذ طيب القاسمي إنه أقام في هذه القرية، ثم دعا شيخ الحديث سماحة الشيخ عبد الجبار القاسمي الذي كان خليفة جليلا لشيخ الحديث زكريا الكاندهلوي رحمه الله وتغمده الله برحمة واسعة. فتشرف الشيخ عبد الجبار في هذه القرية وأسس هذه الدار، دار العلوم فيض محمد، قبل 30 سنة، أعني سنة 86 و19 من المسيحية أسس هذه الدار، دار العلوم فيض محمد. إخوتي، إن هذه الدار تجري تحت رعاية إقراء، الهيئة المسماة بإقراء التعليمية والتكنولوجية. وإن هذه الدار يعني المدرسة دار العلوم فيض محمد هي من إحدى فروع ندوة العلماء الشهيرة، وإنها تقوم بخدمات جليلة قيمة متمثلة لأمر مسؤولي دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وإنها قامت وأخذت وإنها متمسكة بما أمرها مسؤول دار العلوم ندوة العلماء من القيام بها. إخواني وأحبائي، إن دار العلوم فيض محمد الحمد لله تقوم وتؤدي دورا هاما برعاية ومؤسس هذه الدار فضيلة الشيخ وسماحة الشيخ طيب القاسمي حفظه الله ورعاه. وإنني أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل عمره ورئاسة الأستاذ الشاب الناهض والعالم الجليل سعد رشيد الندوي حفظه الله ورعاه. الله سبحانه وتعالى أكرمه بلغة عربية ولغة إنجليزية، وله يد طولى في هذا المجال. ويدير هذه الدار فضيلة الشيخ محي الدين القاسمي الندوي حفظه الله ورعاه بكل اهتمامات وبكل جهد وكد وسعي. وإنه قد ضحى بتنمية هذه الدار وتطور هذه الدار وتقدمها بكل ما لديه من نفس ونفيس. أيها الأحبة،
إن هذه الدار تشتمل على أقسام مختلفة متنوعة من التعليم والدراسة. أما القسم الأول فهو يشتمل على الابتداء، يعني التعليم الابتدائي. وأما القسم الثاني فهو يشتمل على التعليم الثانوي. وأما القسم الثالث فهو يشتمل على التعليم العالي، يعني النهائي. ثم بعد ذلك يلتحق طلاب هذه الدار بندوة العلماء. وأما القسم الرابع فهو يشتمل على تحفيظ القرآن وتجويده. إخوتي وأحبائي، أرى من المناسب أن أركز عنايتكم على أن هذه الدار محاطة بأعداء الإسلام والمسلمين والمخالفين الذين يخالفون الله سبحانه وتعالى ورسوله. يعني إنني أريد بهؤلاء المخالفين المبتدعين الذين يؤمنون بالعلامة أحمد رضا خان البريلوي. إنهم متشددون في أقوالهم وفي دعواهم. إنهم لا يريدون ازدهار هذه الدار. حينما بدأ تأسيس هذه الدار، إن هؤلاء الأعداء إنهم هاجموا وشنوا على هذه الدار شنا، وردوا على هذه الفكرة ردا شديدا، حتى اقتلعوا، حتى استأصلوا جذور هذه الدار مرارا وتكرارا. ولكن الأستاذ وسماحة الشيخ طيب القاسمي إنه واجه هذه المخالفة بكل ثبات وبكل استقامة صابرا. أيها الإخوة، إن هذه الدار تحتوي على مناهج مختلفة، مناهج متنوعة وجديدة تعليمية. المنهج التعليمي فمؤسس هذه الدار إنه أخذ من ندوة العلماء أولا، وإنه قد رجح هذا التعليم وهذا القرار التعليمي أولا. وكذلك مؤسس هذه الدار اختار منهجا تعليميا ل NCERT، يعني إن المنهج التعليمي لهذه الدار، لهذه المدرسة، مدرسة دار العلوم فيض محمدي، مشتمل على منهج لندوة العلماء وعلى منهج NCERT. فنحن نعلم طلابنا اللغة العربية، القرآن الكريم وتفسيره ومعانيه وأصوله، والفقه والحديث والقواعد النحوية والصرفية للمهارة في اللغة العربية. وكذلك نعلم طلابنا اللغة الإنجليزية واللغة الهندية واللغة التي تتعلق بالحكومة الرسمية. من أجل ذلك الطلاب إنهم يكونون ماهرين في مجالين اللذين ذكرتهما آنفا. وإنني أقدم رسالة من تلقاء هذه الدار إلى كل مدرسة وإلى كل عالم يقوم في أي مدرسة
أن يؤسسوا مدرسته على منهجين هذين، يعني على منهج التعليم النظامي، سواء يتعلق بدار العلوم ديوبند أو يتعلق بدار العلوم ندوة العلماء. وكذلك عليه أن ينظم، وكذلك عليه أن يرتب المنهج التعليمي الذي يتبع ل NCERT كي يكون طلابه ماهرين في كل مجال. أيها الإخوة وأحبائي، هذا التعريف الوجيز إنني قد قدمته أمامكم متمثلا لأمر بعض الإخوان ولبعض الأحباء ولبعض الأصدقاء الذين قد أمروني بتقديم هذا الوجيز وبتقديم هذا التعريف الوجيز عن بدار العلوم فيض محمدي. فإنني ألتمس منكم أن تنشروا وتقوموا بنشر هذه الرسالة بين أصدقائكم حتى يتعرفوا على هذه الدار. جزاكم الله أحسن الجزاء.